السلام عليكم. اليوم غادي نبداو الالكتريسيتي 3 ديال سحاب اس ام بي اس 3 وسحاب اس ام سي اس 3. دونك لا بروميير يعني السوجي اللي غادي نهضروا عليه هو لا فورس دو لورون. دونك لا فورس دو لورون تو سامبلومون دونك كيف شفتوا في الالكتروستاتيك فاش يكون عندنا une particule de charge positive ou de charge négative dans un champ électrique E. Dans un champ électrique E, كتعرض لواحد لا فورس électrique. Donc la force électrique donc هاد لا بارتيكول كتكون يعني ستاسيونير، يعني ما كتحركش. كنتكلموا على الالكتروستاتيك كنتكلموا على لي شارج ستاتيك. دونك كتكون عندنا هاد لا شارج يعني ما كتحركش وكتعرض لواحد لا فورس يعني الكتريك. دونك هاد لا فورس الكتريك شنو كتساوي لا كونتيتي دو شارج كيو. دونك كيف قلت لكم كيو تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف مضروبه في لو شون او. دونك مثلا الا كانت عندنا لا شارج بوزيتيف دونك يكون لا فورس الكتريك عندها لو ميم سونس كو لا شارج لو شون الكتريك او. كيف كتلاحظوا في هاد ليكواسيون الا كان عندنا لا شارج بوزيتيف الا كان كيو بوزيتيف دونك او و اف او يكون عندهم لو ميم سونس. سي كيو نيجاتيف دونك يعني لا فورس الكتريك و لو شون الكتريك يكون عندهم دو سونس اوبوزي. هادي لا بروميير بارتي. فوالا هادي شفتوها في الالكتروستاتيك. دونك شنو هو الجديد هنا في المانيتوستاتيك؟ دونك في المانيتوستاتيك كتكون مثلا شدينا نفس لا شارج بوزيتيف درناها في واحد لو شون الكتريك او ودرناها في واحد لو شون مانيتيك بي. دابا نتكلموا على لو شون مانيتيك بي. دونك درناها في اون شون الكتريك او درنا اون شون مانيتيك بي. دونك الا كانت هاد لا شارج ستاسيونير ما كتحركش دونك غتحس اون سول فورس اللي هي لا فورس الكتريك. ولكن الا كانت هاد لا شارج كتحرك عندها واحد لا فيتيس في. دونك كنلاحظوا هادشي اكسبيرومونطالمون كنلاحظوا ان هاد لا شارج بوزيتيف يعني هاد لا شارج بوزيتيف كيو كتعرض لجوج ديال لي فورس. كتعرض لا فورس الكتريك اللي قلنا انها كتساوي كيو فوا او، كذلك كتعرض اون اوتر فورس اللي كنسميوها لا فورس مانيتيك واللي كتساوي كيو لا فيتيس في برودوي فيكتوريال لو شون مانيتيك بي. دونك في هاد لوكا كيكون عندنا دو فورس، يكون عندنا لا فورس الكتريك ولا فورس مانيتيك. دونك لا بغينا مثلا الموديول ديال اف ام الموديول. دونك كيف كنعرفوا ان في برودوي فيكتوريال بي سي ان فيكتور، ولكن الموديول ديالها شنو هو الموديول ديال في مضروبه في الموديول ديال بي في السينوس ديال لونغل اونتر في بي. هي مثلا لا فورس مانيتيك كتساوي كيو لا شارج في la vitesse de la particule, B le champ magnétique qui existait dans le milieu, au sinus θ est l'angle entre V et B. بالنسبه مثلا لو بغينا نبدلو ليكريتور هادي بغينا نبدلو باسكو كنستخدمو دو اكريتور. بالنسبه لا فورس مانيتيك في لي زيكزارسيس كنحتاجو هاد ليكريتور وكذلك كنحتاجو هاد ليكريتور. كيف يعني الا عرفتي وحده يمكن تجبد الاخرى. دونك لا فيتيس كيف كنعرفوا لا فيتيس شنو هي لا ديستانس سور لو لا ديستانس يعني اللي تحركت فيها لا بارتيكول سور لو طون اللي دارتو فاش تحركت في هذيك لا ديستانس. دونك كنسميو لا ديستانس اللي تحركت فيها لا بارتيكول ال لا فيتيس كنديروا لها هي ال سور دلتا تي. هي ال سور دلتا تي. كيف كنعرفوا لا فيتيس هي المسافه سور لو طون. فوالا دونك وكيف كتعرفوا ان لو كورون هو ديت كيو ولا لا كونتيتي دو شارج سور دلتا تي، يعني شحال ديال لا شارج كيو دوزو بار اونيتي دو طون. دونك كيو سور دلتا تي كنعاودوها بي لو كورون ال هي يعني المسافه اللي تحرك فيها البارتيكول و بي هي le champ magnétique qui existait dans le milieu où sinus θ est l'angle entre V et B. Voilà, donc في هاد لوكا كنتكلموا في لوكا مانيتوستاتيك كنتكلموا على دي شارج ديما موبيل ماشي بحال لوكا الكتروستاتيك. هنا عندنا اون شارج موبيل عنده واحد لا فيتيس. دونك كتكون عندنا لا فورس الكتريك اون بلس تزيد عندنا واحد نوتر فورس اللي هي لا فورس مانيتيك.
دونك تتكلموا في هذا لوكا، في لوكا مانيتوستاتيك، في لوكا اللي كيكون فيها لا شارج موبيل، يعني كنتكلموا على دي كورون. فاش كنتكلموا على اون شارج موبيل تنكلموا على دي كورون. دونك لا فورس في هذا لوكا لا فورس توتال، يعني لا فورس توتال هي لا فورس الكتريك ولا فورس مانيتيك. دونك هاد لا بارتيكول كتعرض ديال لي فورس تنسموها لا فورس دو لورون. دونك لا فورس دو لورون شنو كتساوي؟ كتساوي لا فورس الكتريك اللي هي كي فوا E, Q هي لا شارج ديال البارتيكول فوا لو شون الكتريك اكزيستي يعني اللي كيتعرض له هاد لا شارج، زائد او ميم شوز Q لا شارج ديال البارتيكول فوا لا فيتيس ديال لا بارتيكول برودوي فيكتوريال لو شون مانيتيك اكزيستي دون لو ميليو. فوالا دونك هاد لا فورس دو لورون يمكن نعملو بكيو. دونك عطينا كيو او بلس في برودوي فيكتوريال بي. دونك تنتكلمو على لا فورس دو لورون الا كانت عندنا اون شارج بارتيكول اون شارج الكتريك سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف اون موفمون عندها واحد لا فيتيس في. وشكرا.